حسيت انه ماني مهم بالنسبة له. حبيبتي. Fatigué, énervé, remonté. لو بتعرف قديش عمل منخرط. في شيء عم ينزل. How I saw it is the survival guilt when children die. في هي ال sarcasm على سخرية على شوي من المنيا كانت في صغيرة، اجت انحطت تكودرت بمحلها لما ركب الصوت مع الصورة. It feels like في شيء كل العالم اللي حوالي عم بينتفوا شقف مني. هو أكثر شخص ممكن يعيش الذنب، بس هو أكثر شخص بيقدر يلعب مثل لبسين مع الذنب.